l'instruction conditionnelle si. L'instruction conditionnelle si بحال غادي تقولوا واحد بحال كتقول واحد المصفات واحد الصفايه فهمتيني فيها دي كونديسيون بمعنى واحد كونديسيون واحد الشرط كاش تقول لك il te dit الى سي اذا ما تحققت هادي اش غادي دير الانستركسيون اللي دير الوغ دير هاد القضيه وإلا ما تحققاتش هاد القضيه هاد سي غادي دير هاد القضيه عندك جوج الحلول وتنساليو الالغوريثم نعطيك مثال بغيتي تنجح واحد التلاميذ بغيتي دير واحد الالغوريثم سامبل هاد الالغوريثم اللي جاب قل من 10 بغيتي تكتب ليه في سميتو في البولتان دو نوت اكسبتي مقبول واللي جاب كبر من 10 مقبول واللي جاب قل من 10 اش غادي نديرو ليه يكرر يسقط يفصل ولا بحال هكا المهم نديرو حداه يكرر فوالا لو ميم كا هنايا اذا سي هنا اش غادي نديرو ليكسبرسيون لوجيك اشنو هي ليكسبرسيون لوجيك هي واش ياه ولا لا وي او نو دونك سي لا نوت إلا كانت لا نوت كبر أو تساوي 10 فوالا إلا كانت كبر أو تساوي 10 اش غادي ندير ألوغ هنايا إذا اش غنكتب ليه إكخيغ هكذا اش غنكتب ليه أدمي ها انت سي إلا كانت لا نوت ديال شي واحد كبر من أو تساوي 10 كنقول ليه ألوغ إكريغ أدمي هنا كندير ليه الشرط سينو ما معنى سينو يعني راه ما جابش ماشي كبر من 10 يعني راه صغر من 10 اش غادي نكتب ليه العكس ديال هاديك اللي هي نو أدمي إكريغ نو أدمي فوالا وتنديرو فاسي كونديسيون امبواطي سي دونك شفنا لا كونديسيون سي الاولانيه كنت فيها سي الوغ سينو وفان سي دابا قلتنا سي وخشينا فيها واحد سي وحده اخرى بحال ديك لا بوبي روس اللي تعرفوا لا بوبي روس كتبقى تحل واحد لا بوبي كتبقى في وسط بوبي صغيره كتكون مصوبه بالخشب كتعاود تحل لا بوبي الاخرى كتبقى فيها بوبي صغيره وتا واحد لا بوبي وسط الاخرى وسط الاخرى اخرى صغر منها سي كوم سا تقريبا بحال هكا لا نوسيون يعني عندنا سي وفي وسط سي كاينه سي وفي وسط سي كاينه سي وانت غادي فوالا دونك هنايا باش نحلوا هذا المشكل اش درنا غادي نشرح لكم هذه القضيه ونديروها في لي نوت غادي نقولوا سي الا كانت لا نوت مثلا حنا غادي باش نفصلوها نقولوا 12 10 الى غير ذلك الا كانت لا نوت اكبر من او يساوي 12 الوغ اش غادي نكتبوا reçu avec mention donc اش نقول alors écrire reçu mention حيت الآن مزيان سينو سي عاوتاني غادي نقولو دابا لا دابا سينو يعني إلا كان ما جايبش كثر من 12 نعاودو نديرو سي لا نوط عاوتاني مالها أكبر من أو يساوي 10 يعني ما بين 12 و 10 راه جاب مونسيون إلا جاب أكبر من أو يساوي 10 يعني ما بين 10 حتى ل 12 اش غنكتبو ليه باسابل écrire passable فوالا دونك إلا كانت لا نوت كبر من أو يساوي 12 إذا راه جاب مونسيون إلا ما كانتش كبر من أو يساوي 12 وكانت كبر من أو يساوي 10 راه باسابل إلا ما كانتش كبر من أو يساوي 12 وماشي كبر أو يساوي 10 ما معناتها يعني راه جاب تحت من 10 دونك هنا تحت من 10 اش غنقولو ليه n'est pas admis. On va dire insuffisant. Donc, on va écrire insuffisant. Insuffisant. Pas de virgule. On dit entre. Dès le texte, c'est que tu mets entre guillemets.
هادشي اللي غادي نشوفوه بزاف في اللونغاج راه غادي نديرو لونغاج سي والجافا وداكشي، ونشرح لكم مزيان بحال هاد نوسيون دو بروغراماسيون. ولكن ماشي مشكل، انا خصنا نردو ليهم البال. بحال دابا لو تيكست دايما كنديرو اونتر كيومي، لي فاريابل ما تكتبهمش اونتر كيومي. ها هي شفتو بحال دابا هنا لي فاريابل كتكتبي لو نون ديالهم. هنا لو تيكست تندير اونتر كيومي، ولا ميم كا باسابل و انسوفيسيون، شي حاجه اللي غادي تافيشا. وهاد النوت تكون فاش نكتبها لا نوت هي بوحدها، لا فالور اللي كتكون فيها هي اللي كتافيش. دونك فوالا ها هي لا كلوز اون بواطي، لا كلوز سي فوسط سي، باش نديرو واحد لي تريتمون لي كومبليكي. ونقدو عاوتاني فوسط هاد سي نعاودو نديرو سي وحده اخرى الا كان باغ اكزومبل لو بروبليم il nécessite la solution. l'instruction K2 ما معنى K2؟ فاش ردوا البال بان هذاك سي ولاو تيديروا لي سي اون بواطي كثار، يعني كنقولوا سي نو سي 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 نو سي سي، ولاو هذيك بحال كتقول هذيك لا ستركتور اي ديفوني تري كومبلكس. قالوا فوالا هذوك لي ديفلوبور اللي صاوبوا هذوك لي لونغاج دو بروغراماسيون داكشي، قالوا فوالا علاش ما نشوفوش واحد لا سوليسيون، واحد التخريجه باش اننا مثلا هاد اولي باش نبداو نديرو هاد لي سي اون بواطي وتنمشيو بلو كود تيغ دائما نروكيلو باش ندخلو باش نقادو لو كود ديالنا نروكيلو لادغوات ديال الشاشه الى غير ذلك. قالوا لا اون فا اسيي، ميم حتى دوك لي انستركسيون فاش تيكتالو بزاف راه تيمرتو معاهم لو ميكرو بروسيسور ديال لورديناتور. دونك فوالا اش دارو، قالوا فوالا غنديرو هاد كا 2. دونك هاد لو كا 2 الي تري سامبل. اش تدير كتقول لو كادو في حالة وتنديرو لابغيفياسيون في حالة ان. عطيني انت تخلي النقطة، مثلا كنا تنقولو فوالا الا كان ما بين 12 و 10 راه جايب مونسيون، الا جاب غير 10 الا جا فوق من 12 راه مونسيون، بين 12 و 10 راه موين باسابل، وقل من 10 راه انسوفيزون. هادشي اللي درنا في داك السليتات. دونك دابا اش غادي نديرو؟ دابا هنا غادي نديرو في هاد لابغيفياسيون ديال كادو يمكننا نديرو 12 و 13 و 14، نبداو نديرو حنا لي نوت كل نوت بوحدها، لا لا هذا شويه، لا هذا متوسط، نبداو نديرو ديك الساعه بيان، نديرو مثلا لي نوت تري بيان بيان باسابل، ولا نديرو قبل من باسابل نديرو موين شويه، ونبداو ديك الساعه نحددو نديرو تا 20 ملاحظه الا بغيتو، كل نقطه نديرو ليها حنا قدامها ملاحظه ديالها. وكوم سا ما غاديش نستعملو لا كلوز سي، غادي نستعملو لا كلوز كا دو، لانستركسيون كا دو، لحقاش كتسمح لينا اننا نديرو بزاف د الحاجات. فوالا تيولي داك لو كود تيدخل، كتقبط انت لو كود تيجي عندك الكود من الفوق طاق من هنا، هلا عطيني ان كتساوي واحد الحاجه تندخلها لهنا 12. اذا كان 14 غندير هنا مثلا ابغيسيون ان، اذا كان 14 اش غادي نكتب ليه؟ افيشي تري بيان، 13 بيان، 12 موين، عاوتاني 10 باسابل و اوتر، يعني الا جا قل من 10 باش نكتب ليه هنايا انسوفيزون. فوالا اولا يمكن نديرو ديزافالوفاسيون، مثلا الا كان مثلا ام ار، مثلا هادي عندنا تكست كداك الشيء درنا ليه هنايا الا كان ام ار، ما معنى ام ار؟ كتعني مسيو افيشي مسيو. الا كانت ام مينيسكول مع او مادام، الا كانت ام مع ان سميتها مادموزيل، و اوتر اش غادي قد يكون من في ولا ان كارسون، ولا نديرو اوتر حتى حنا هنايا نديرو اوتر. هي فوالا ديال لاكروس كا 2 كيجيو عندنا لي دوني من الفوق، كنقراوهم هنايا في لابغيفياسيون، تنقراوهم وتنقارنوهم مع هادي. الا كانت هادي تتشبه لهادي تنافيشيو هادي، ما كتشبهش ليها تندوزو للثانيه، هادي لا ماشي هادي، ونبقاو غاديين. نقدروا نديرو هنايا حتى ما لا نهايه، نديرو 300 400 خلاص. الا ما كانتش هادي بغا دير هادي، الا ما كانتش هادي بغا دير هادي، وفي الاخر قبل ما نخرج تنديرو اوتر، يعني الا ما تحققوش هاد الشروط كاملين اللي كتبت هنايا كندير اوتر، تنافيشي واحد الاخر، تنقول فوالا اوتر هادشي كامل اللي دخل، هاد لي دوني اللي عطاتونا راه لي كونديسيون ديالها كامل ما كاينينش، دونك تنافيشي لهم بانها هذيك راه ما لقيناهاش وتنخرجوا من كادر. سيت اون بوكل اللي كنعرفوا فيها شحال من مره غادي نعاودوا لو تريتمون. دونك هنايا
كنديرو مثلا بور وكنبدا بواحد لا فالور واحد لا فاريابل كنعطيوها الانيسياليزاسيون ديالها منين غتبدا واش غادي التريتمون غتبداه من مثلا من صفر اولا من واحد ولا بجوج اولا من ثلاثه فوالا بحال مثلا بغينا نديرو واحد لو تريتمون على واحد لو طابلو الا كان عندي واحد لو طابلو بحال هكا A B C D E F دونك تيبدا من اي كتساوي صفر اي كتساوي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة دونك أنا بغيت مثلا هاد لو طابلو ندخل ليه ندير فيه واحد الخدمة مثلا هاد أ نضرب ماجيسكول دونك سي سكي جو في فيغ هنا اللي غادي ندير غندخل نقول ليه عافاك من اي كتساوي صفر حتى لي حتى واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة حتى اي كتساوي خمسة دونك أ هنا فينا الفيغ أ خمسة دونك غندير بحال هكا أ خمسة إذا من بوغ من اي كتساوي صفر حتى لخمسة يعني كنعرف راه شحال عندي في لاكوكل معروفين اللي عدد من لو ديبي اش كندير هنا أ خمسة با باغ شحال غادي نمشي واش نمشي بجوج جوج جوج ولا واحد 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 دونك أ مثلا باغ اكزومبل مثلا با أ با نديرو لو با ديال أن يعني غادي ندير باغ اكزومبل غادي ندير زائد غادي ندير مثلا هاد لافالور هي اي زائد واحد مثلا كنمشي اي زائد واحد كل مره تنزيد واحد فوالا فيغ دونك كنديرو فيغ كيسكو جو في فيغ جو في فيغ هاد لو تريتمون اشنو هو لو تريتمون هو نحول هو تحويل ا غادي ندير باغ اكزومبل هذا لا طابل اللي فيه هاد اي هادي مثلا بوان نردو ماجيسكول هي لي فونكسيون اللي كاينين بزاف ديال فونكسيون وحنا كنسميتها ابر ابر هي كتحول مثلا هي مثال دابا دونك كنقبطو واحد لا فونكسيون وكنحولو هاد المينيسكول لماجيسكول فوالا تنبداو ندورو كنبداو اي كتساوي زيرو طراق اي كتساوي واحد اي كتساوي جوج اي وتبقى غادي طراق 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 حتى كنساوي دونك فوالا سكي كونت بوغ هاد لو تريتمون هذا نسيت تسمى ان تريتمون اللي كيدار في الوسط ديال لا فوالا دونك هادي هي بوغ دائما تنديرو هنايا الاي تنانكريمونتيوها باش نخرجو سوف كو هاد اي هادي في الداخل هنا ما خصهاش تقاس هي ولا بوكل طون كو حيت في اي خصها تبقى انتاكت il faut pas la toucher الا درتيها غتخسر tu vas fausser les résultats بحال القضيه في طون